السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. هذه وين قال لك مغربية مشهورة، ما نعرفهاش انا، يقولوا لها فاتي جميلي ولا ما عندها. قال لك وين بعد لقاء اللاعب يعني الحكيم زياش، وين قالت لهم اكبر متكبر تلاقيته في حياتي. هذه ما كيما انت يا حكيم زياش، الناس شاهدة عليه، يعني وين الاموال تاعو تاع اللي يعطوهم له في l'équipe nationale تاع كيما نقولوا حنا الايام اللي يكونوا في تربص يعطوهم دراهم هكا ولا يعطيهم دوك الخدامة اللي يكونوا فماك، اللي يكونوا معاهم كيما نقولوا حنا les gardes لا بغات يكون agent sécurité يكون معاهم، garde matériel كاع يعطوهم لهذوك فماك، قال لك ال cuisinier اللي يسربي فماك، قال لك joueur يعطيهم، قال لك خاصة حكيم زياش. انت تجي تقولي لي حكيم زياش متكبر، انا من كيما يقول لك من العشاق تاع زياش. انا ما نكذبش عليك. الاخرى راكي انت بغيت تولي كيما هذيك تاعنا بغيت تخرجي. حكيم زياش انت كاع ما هضرتيش عليه. حكيم زياش mais كان مع تشيلسي انا ما تلقاياش، كوك mais كان مع تشيلسي كون لقيتيه كون هضرتي لنا الهضرة. حكيم زياش ماركا 3 buts خرجتي انتيا، او غاصتك حكيم زياش ماركا انتيا، غاصتك انت تهضري لي على حكيم زياش متكبر. حكيم زياش يهضر مع وحده تكون ما شاء الله وحده انتيا، لا لا لا، حكيم زياش ماشي متكبر. انا نقول لك اذا هضري على حكيم زياش طلقت ولا تهضريش على حكيم زياش. حكيم زياش لاعب كرة قدم، ماشي مارك تاع يقدم عرض ازياء ولا يغني ولا وقيلا تغني ولا ما عرفتش، لا هذاك راه مليح. حكيم زياش ما تفلكش في وجهك ولا عايرك ولا انت اكبر متكبر. زياش اكبر متكبر. وليدي يا زوين الهضرة تاعك كي تهضري بها والاخرى تاعك تيا ومدخله واحد غريان صغير مغربي بس تتعاطي تجيبي العاطفة ليك انتيا وغايضاتك وانت مع من تتصوري ومع من تدوري ومع من. هذه هي بيقول لك انت مراة انت وانت شادك عند راجل كاع، انت كاع شادك عند راجل تهضري معاه. هاي هذاك راجل، انت ما انت normalement ما تروحيش عند راجل. هذه هي، انت شادك عند راجل تهضري معاه، شادك لومي روحك، شتاداك عند سقسي روحك، نطرح عليك سؤال، انت شتاداك عند حكيم زياش راجل يهدر تهضري معاه خماكي، وتهضري معاه عند اوتيل شاكتي باغية، عند اوتيل شاكتي باغية خماكي. لا ريحي في قولك بنتي ريحي، لا لا حكيم زياش الناس تبغيه كاع، وحكيم زياش حياة كبيرة. حكيم زياش تتمنى حكيم زياش يقعد يطلب. حكيم زياش داي دعوة الخير من عند امه، اللي داي دعوة الخير من عند امه والله العظيم ما يخاف الدنيا والاخرة كاع ما يخافش. اللي متهلي في امه وفي والديه والله العظيم نعطيها لكم انا ندوها من عندي. اللي متهلي في امه يا ودي الدنيا والاخرة قدامه بيضة قدامه. انا نقول والله لا بيضة، والله ما يغبن كاع من عند ربي، كاشي من عند ربي. اللي يتهلا في امه كاشي من عند ربي. جاية انتيا تتمنى اباطيره وكرة قدم اباطيره وبنا ولاو يطلبوا ولا يطلب حكيم زياش. هذوك كاين اللي بريزيليا بالك كيما هكا، ولا كاين او اللي يدخل لك للقمار كيما واحد اللاعب تاع انجليز هذاك كان meilleur joueur هذاك ما كيسموه هذاك، ولا هذاك ما عندوش بصح في القمار، رهانات كبار، اموال كبار في القمار. خماكي وانت جاية تهضري لحكيم زياش ريحي بيقول لك ريحيه ريحيه. انا نقولها لك بركا ما تشكلي علينا. انت حكيم زياش ما كانش اللي هدر عليه، وكي ماركا 3 buts اخرجتي انت تعاودي في فمك علينا. ريحيه وخريه وخري من الطريق، خلي الناس تلعب به. هو جاي يلعب به ما جاش عندي حكيم زياش تهضري عليه انت تهضريش عليها كبيرة حكيم زياش. اي ربي راه باغي هذاك وعد ربي باغي. انت انا والله لا فرحت حكيم زياش من دار لك كيما هكا مليح. خرجتي تهضري على حكيم زياش تيا. هي. كيما ديك التونسية اللي بغات تلعبها الاخر، خرجها صحراء، خرجها خلاها قاسها منا. شوف هذاك كيسموه حكيمي، اشرف حكيمي، هذيك مرتو اللي كانت الاولى هذيك، على بالك باللي خبطها ب contrôle، صابت روحها راقده في حجر واحد بريزيليا. ريحيتي يا وين راكي جاية؟ انا نقول باللي تحيا حكيم، تحيا حكيم زياش، نجم عالمي. يا هذاك مليح. يا قلتي باغية ديري يقول لي حكيم زياش، انت شدك عنده، انت كون ما روحتيش حكيم زياش. انا نقول لك حكيم زياش راجل عظيم. وزيدي حكيم زياش لو كان شافك هكا، شاف راجل رافد علام تاع المغرب، كان غادي يروح عنده. وديا كي هكا زعما كنتي يا star، ما يعرفك، ما عرفكش كاع حكيم زياش، بالك ما عرفكش، حسبك انت، حسبك كاع surtout عند باب تاع الاخر. والله العظيم حكيم زياش راجل ماكي قارئ كلش. حكيم زياش يسجل داخل الميدان وخارج الميدان. انت يا فانيك ضربك محبة تاع كي دار لك ولا ماكي. لا حكيم زياش خير ويسبق سابق. حكيم زياش كي راه يهضر كي دار لك هاد العبسه مرضي والديه يعيب يقولك ماكي خلاك على بالك بلي خبطك ب contrôle في بالي وترك على بالك عارف روحك يقيسك كيما يدير لك كيما دار هذيك تاع كيما دار اشرف حكيمي هذيك التونسية هذيك، على بالك بلي ودرها بغات تورث شديك ريحي كيما قيلة تغني. ها صاي كون قعدتي تغني، كون قعدتي تغني انت شداك غني وصايك، انت مغنيه، هو رياضي وانت مغنيه، هو البلايص اللي يروح لهم انت ما تروحي لهمش، وانت البلايص اللي تروحي لهم حكيم زياش ما يروح لهمش. هذه هي بالتالي كاع. حكيم زياش راجل طيب وراجل خلوق وراجل ما فهمتيش معاك انايا. ريحي بغيتي ديري ال buzz حكيم زياش كنت نبغيك وانت غير تحوسي تبغيه، عندو مو اللي تبغيه، هما وعندو مو اللي تبغيه. على حكيم زياش مهبولة انتيا، سي مهبولة والله، لا مهبولتي والله لا مريضة في بالي، ربك ب contrôle في بالي، شعرك وقف في بالي، شعرك وقف، حسيت بلي شعرك وقف. ها داخلتها كيما هكا ريحي يا بنتي، ريحي ريحي ريحي. جايبه غوريا، وين هاد الغوريا؟ كون صورتي قاعدة تكذبي، كون صورتي تكذبيش عليا انا، هذه هي. كون صورتي خير، دير حاسبتها غير هكا هي. كون صورتي جبتي لا حاكم زياش normal، ها متكبر ها منا، واش انتي متكبرتي؟ الناس كاع شاهدة عليه الخير، الناس كاع شاهدة عليه الخير. هما كي الناس كاع شاهدة على حكيم زياش خير. هي اللباس تاعك صوالحك منا منا منا. هما كي هكذا. ما تنساوش عطونا j'aime commentaire وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. اللي مشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله.